السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم، قناة معيشة جزائرية. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. غبنا عليكم، بصح يقول لك غابوا وجابوا، هذا هو المثل طبقناه لكم اليوم. غبنا وجبنا، دخلنا لكم سلعه راها في المتناول، دخلنا لكم لانجغي البدعية، les ensembles تاع ولاد تاع بنات، les pyjamas. تفرجوا la vidéo. نبدا لكم بهذا ال fond de robe، هادو رانا مدخلين quantité تبارك الله ما شاء الله. كما راكم تشوفوا راه كاينه السلعة والكميه ان شاء الله. دخلنا لكم هادو ال color هايت، هذا Miss Lady، هذه de marque، حاجة شابه، tissu فيه شباب. شوفوا كيفاش يجي demi شوية. وكاين ال courte، ها هو ال courte، ها هو في اللبوس نتاعه. كاين هادو زوج. ودخلنا لكم هاد ال bustier هذا اللي راه tendance، راه يتمشى بزاف، même راهم يلبسوه في les sports، البنات اللي ترينيو sport وكل شيء. انا دخلنا لكم هاد ال bustier ودخلنا لكم الكولون تاعه. كاين bustier في ال uni وكاين في البونبون. دخلنا لكم هاد ال fond de robe تاع tatouage اللي تبغوها بزاف، ما تجيش في ال jaune، تجي في les couleurs، هذاك غير الفوتو. ودخلنا لكم عاود هاد ال fond de robe تاني الشابة نتاع النساء تاع الترك اللي كنا déjà خدمناها معاكم، كانت قطعه تعاود ولا دخلت في trois couleurs، دخلت في ال noir، في ال blanc وفي الغوج. هذه هي. دخلنا لكم هذا البيجاما فوكال، هذه تاني حاجة شابه شابه، هذه داخله في style نتاع la coupe française، يعني يجي la coupe تاعها كيما هكا، style تاع Primark نتاع هذيك زيت زيتون تاعي، ما ديروش عليها راه طيحت. voilà البنات، جاية شابه، حاجة de luxe، هذه صيفية ربيعيه، يعني جاية tissu نتاعها شوية coton في الخشين، حاجة شابه. فيها les deux couleurs، فيها ال bleu وفيها ال grenat، تلبس M، L، XL، 2 XL. دخلنا لكم تاني هذا les sous-vêtements هادو، ها هما les collants اللي قلت لكم عليهم، حاجة de luxe شابه بزاف بزاف، يتلبسوا تحت les robes، يتلبسوا تلعبوا بهم sport، حاجة شابه بزاف. ها هو هذا سفيان يحل لكم واحد، شوفوا كيفاش داير، يجي الاستيك، شوفوا كيفاش يلبس les tailles وطويل، حاجة de luxe. وال tissu تاعه البنات روعه روعه، يعني tissu داك الحنين ال élastique coton، شباب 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 شباب. ودخلنا لكم هادو في ال big size، هادو ال big size يعني 3 XL، 4 XL، 5 XL، هادوك super coton، هادو de تاع l'Espagne، حاجة شابه، la marque ياليش راها معروفة، ويعني vrai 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 شابين. ها هما les couleurs تاعهم، راه كاينه ال quantité كما قلت لكم. ودخلنا لكم الهانا اللي هي ال max تاعها 3 XL، يعني من 3 XL هو 3 XL، 2 XL، 2 XL. هانا تاني la marque راكم تعرفوها كامل، la marque هانا واونو هما la meilleure. et voilà البنات، و صح هادوك راهم تما. دخلنا لكم هادو les bontis تاع local بورخس، هادوك اللي تبغيهم بزاف راهم دخلوا. ودخلنا لكم تاني هادو les ensembles، حاجة شابه في ال blanc، جو غير في ال blanc، جو ب la dentelle، les strass وال bontis تاعه. والسومه راها حاجة شابه شابه بزاف، السومه راها في المتناول. Voilà، عاود دخلنا لكم هذا، دوك نمشي لكم ال article enfant. دخلنا لكم هاد les ensembles تاع لاكوست يلبسهم 6 ل 12. نبداو لكم بهادو Wake Up، هادو نيويورك، هادو les ensembles روعه روعه روعه، وال prix تاعهم راه 70,000، يلبسوا من 6 ل 12. فيهم quatre couleurs، فيهم هذاك ال saumon، ال vert militaire، ال grenat وال rouge. Voilà، ها هو، شوفوا كيفاش يجي داير، حاجة de luxe شابه بزاف، coton تاع الترك، يعني تاع الصيف، حاجة tenue d'enfant، حاجة شابه بزاف. Voilà كيما قلت لكم دخلت السلعة هاي، شوفوا كيفاش دايرة، دخلنا لكم نوعية رائعة. ها voilà، ها هو الشورت نتاعه وهو débardeur تاعه. Voilà البنات، ها هو. ودخلنا لكم هذا الموديل، ها هو الغوج تاعه، قلت لكم كاين grenat وكاين الغوج. انا ديما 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 ننتبه للكتابة شي يكونوا كاتبين، des fois يكتبوا صوالح حرام، وهذا تسمى ماذا هذا No Boss. عاود هذا حاجة شابه، هذا يجي demi-manches، فيه deux couleurs، فيه ال vert وال bleu nuit، تاني حاجة شابه شابه بزاف، ensemble de luxe coton، super coton، تاني ال prix راه في المتناول. هاد les ensembles راهم 120، 140، حنا درناه لكم prix تاع متناول. حصل دوك من بعد نلونسيكم les prix. وكاين هاد les tenues Lacoste تاني من 6 ل 12، ها هي تجي هكا خفيفة تاع العرق، هذه تاع اللعب والدوره، حاجة شابه. ها هي كيما راكم تشوفوا في la vidéo، تجي شورت والاخر تاعها. ودخلنا لكم تاني هاد les shorts نتاع البحر البنات، راه فيهم les tailles M، S، L، XL، 2XL. ها هما البنات، هادو enfant، هادو يلبسوا حتى l'âge 14، 12، حده 12 normalement، حده 12. Voilà البنات، ها هو كيما هذا هنايا XL، ها voilà XL هذا. ودخلنا لكم هاد les bustiers، les bustiers déjà راهم disponibles تاع ال fillettes الصغيرين، وهذا دخلناها على الاخر، يعني على la copie تاع هذاك تاع الترك اللي وريته لكم déjà في الاول، تاع البونبون. ها هو حاجة شابه بال dentelle et tout، تاع l'importation، élastique، tissu تاني شباب. يعني السلعة راها بقوه، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Et voilà، دخلناكم هاد les robes français هادو تاع بنغلاديش، حاجة de luxe، هادو اللي يجيبوهم لنا كابا من فرنسا وكاع راهم دخلوا. ال prix راه très raisonnable، راه 120 mille. فيها les poches نتاعها، جاية طويله، يعني تصلح للبحر، تصلح للدار، ديري معاها كارديغون تخرجي حاجة de luxe. ما تجيش طويلة طويلة وما تجيش coupée، تجي midi هكا شويه. ماشي كما قلت لكم، انا personnellement ديت بنات، عجبتني بزاف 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 اللبسه تاعها، ولا اروع، coton في داك الخشين، حاجة شابه. Et voilà، وال prix كيما قلت لكم راه 120 mille. هادي كابا، هادي تاع l'importation تاع l'Europe، حاجة شابه، la marque يابي وهادوك تاع بنغلاديش. هذه هي البنات، هما les couleurs تاعها كيما راكم تشوفوا كاع شابين. البنات باش نهود لكم تشوفوا، الله غالب راني غير من نوريكم. كاين عاود هاد la robe، هادي فيها واحد ال tissu شباب شباب بزاف. هادي تجي femme وتجي fillette، تجي يعني une dame تلبسها ولا وحده ازبه تلبسها، يعني normal. شوف فيها ال volant من تحت، البونبون تاعها حلو بزاف، وال prix تاعها تاني راه شباب شباب. ودخلنا لكم هادو كاع تاع l'importation. هادي تاني الاستيك، شوفوا كيفاش دايره، تاني فيها ال volant، تصلح حتى للخرجه، تشوي بها للبحر، تخرجوا بها. اللي محجبة تلبس غير كارديغون ولا c'est bon. وهادو البنات كيفهم دخلناهم لبنيتاتنا الصغار، تلبس من 6 ل 12، من 6 سنين ل 12 عام. هذه نتاع اندونيسيا، حاجة شابه بزاف بزاف. هاي البنات، شتي هادو، هذيك خدمنا جبنا عليها هذه، يعني هذا الموديل جبنا صغار وكبار باش ما نبقاش نخلط في الهضره. Et voilà، وهذيك البداية تاع اندونيسيا، دخلنا لكم ثاني البيجاما تاعها اللي تلبس من 6 ل 12. Voilà، هذه هي البنات، دخلت لكم هاهي made in اندونيسيا، يعني فيها واحد ال tissu البنات ولا اروع ولا اروع. Et voilà البنات، هذه هي كيما قلت لكم، هما les couleurs تاعها، تلبس من 6 ل 12، بيجاما تجي pantacourt، tricot تاعها حاجة شابه شابه بزاف بزاف بزاف. يا البنات، دروك نوريكم هاد la robe تاني شابه. هذه كاع ما هذه ديما كل ما نجيبوها تكبر لنا. تاني هذه femme، تجيب les boutons، تجي évasée، les couleurs تاعها كاع شابين. تاني هذه les couleurs تاعها كاع شابين، فيها ال foncé وفيها ال clair، شابه بزاف. ودخلنا لكم هذه تاني ال femme، هذه عريضة تلبس حتى ل 3 XL، 4 XL، يعني 2 XL تاعها تلبس حتى 3 XL déjà، وهي فيها déjà 3 XL و 4 XL. هذه تجي plissée، ال tissu تاعها كي تلمسوه بارد، climatisé، تبارك الله، حاجة ما شاء الله. وثاني البنات جبنا لكم les serviettes على البحر، حاجة شابه. جبنا لكم هادو شابين بزاف بزاف بزاف، ها هما كبار وال tissu تاعهم مليح، حتى السعر راه في المتناول. هيا يحل لكم سفيان وحده، صاي سفيان راه ال partenaire تاعي. حق البنات باش نذكركم، انا نفتحو مساء كل يوم على المساء، جمعه كاع الايام مساء، يعني تصيبوني يا انا يا الزوج نتاعي. Voilà، هاي السربيته كما وريتها لكم، حاجة شابه. راه كاين عاود هادو في الكبيره، كاين هادي تاني حاجة شابه. الصلايه تاني جبنا لكم، الصلاة ماشي غير في رمضان، الصلاة كاع ايام السنه. الله يثبتنا ويجعلنا مقيمين الصلاة يا ربي، انا واياكم، ثبتنا على الدين وجعلنا من عباده الصالحين، قولوا امين. البنات عاود هادو تاني، دخل الصلايه راها 50,000 من الاخر، 50,000 prix شباب. شوفوا كيفاش دايرة، تصلح للكبرانيه، تصلح تصليو عليها، تديوها لحبابكم، و les couleurs تاعها شابين. تبغيو هكا، تبغيو imprimé، كيفاش ما تبغيو، تجي porte-cadeau، تجي كيما قلت لكم شابه بزاف. حتى هذه serviettes راهم prix raisonnable، دخلناها لكم. راهم هنايا شوفوهم، ها هما هادو تاني يجيو الكبرانيه، يجيو تحطوهم في الدوش، يعني شوفوا الحجم تاعهم راه مناسب، والسعر راه 50,000، يعني ولا اروع حاجة ديليكس، والسعر راه في المتناول البنات كما راكم تشوفوا معنا. دخلنا لكم عاود هاد la robe، هادي robe femme تصلح لل fillettes، la taille تلبس من 42 حتى ل 50، يعني وحاجه garantie تاع الترك، باردة تاع الخرجه، اروع ما يكون. ها هي جاي محترمه حجابيست، حاجة شابه. انا كنت نضحك على هذيك المانكا انا والزوج تاعي، قلت لها هذه راه خونت ودرنا لها البتر، هي على هذه واش نقول لكم، متنا بالضحك انا وياه، بترنا لها اليد. المهم البنات هادو هما les couleurs اللي فيها و les tailles تاعها تاني. شوفوا كل وحده chaque son motif، ها شوفوا كيفاش دايرة، و les couleurs كاع شابين، كاع صيفيين، كاع حاجة de luxe. Voilà البنات المراكشيه تاعنا تاني شابه اللي جبناها، هذه داوها عليا les immigrés بزاف، الجالية تاعنا مقيمة في فرنسا، نوجه لهم تحية، داوها عليا هما اللي عجبتهم بزاف parce que ما يبغيو داك ال tissu الشباب. راه كاين السلعة البنات، شوفوا راه عندنا غادي nouvel arrivage ان شاء الله. دخلنا لكم اليوم لانجري وشوية بدعيات تاع دار وشوية articles bébé enfant، خطره الجاية les caftans والسلام.